السلام عليكم يا شباب. آه رجعنا لكم في اهم حاجه برضو من حاجات الموزايك. لسه مكملين في التعريف بالموزايك وتصميماته وازاي نبدا او ازاي نشتغل، لانه مجال بيستهوي الناس. يعني مجال بيبقى فيه غموض شويه بالنسبه للناس، عكس الرسم وعكس الشغل بالوان الزيت او الوان الخشب المتوفره بالنسبه للناس كلها. شغل السيراميك او شغل الموزايك بيبقى غامض شويه، في حته في حاجات كده مستخبيه، يعني زي ما بنقول كده اللي هو ايه، مش اي حد يعرفها. واللي بيبقى عارف المجال او شغال في المجال ما بيحبش يطلع سر المهنه بره، لان هو مليان اسرار. مش مش درس ولا اتنين ولا. احنا هنحاول باذن الله نوضح في السلسله بتاعه الموزايك كلها غموض الموزايك كله، وايه اسراره، وازاي تعالج اخطائه، وازاي تعالجه على الحيطه بعد ما تركب، وازاي تعالجه على الخشب، وازاي تعمل كل الليله بتاعه الموزايك دي ازاي، وتبقى محترف موزايك، وممكن يكون سبب في فتح باب رزق ليك، ويكون سبب في ان انت تبقى متخصص في المجال ده في بلدك. فعلى بركه الله، احنا اتكلمنا المحاضره اللي فاتت عن الموزايك خزفي وزجاجي وازاي اكسر الخزفي. تمام. النهارده من النقطه الثانيه المهمه، ازاي ارص الموزايك. انا ازاي ارص الموزايك؟ في عندي حاجتين مهمين جدا في اللوحه لازم اخلي بالي منها وانا شغال، هو الاضاءه واتجاه التشريح. اضاءه وتشريح دول اهم حاجتين عندي في الموزايك. انا غالبا في الموزايك ما بستعملش الرسم غير في تصميم السكتش او تصميم اللوحه على الورق، وبعد كده باخدها على كالك واروح اكبرها في اي مكتب هندسي. تمام. بعد ما بتكبر انا بطبعها عادي، مش برسم على المساحه الكبيره زي ما انتم متخيلين. ان انا ساعات ممكن يبقى عندي لوحه مثلا 2 متر في 30 40 متر، فالمساحه كبيره ان انا اقف ارسم عليها. فانا عشان تطلع معايا مظبوطه بالظبط بعمل لها سكيل وانزلها على ورق بالمقاسات بتاعتي اللي انا عاملها، سكيل مثلا 1 ل 100 ولا 1 ل 50، وابدا اشتغل عليه صح، تصميم صح، حل فراغات صح. ودي اهم حاجه في الموزايك. الخلفيات لازم احلها شكلها عامل ازاي، ما تبقاش خلفيه سليم مش الوان زيت هبدا امسك فرشه وادهن، لا، دي مساحات ممكن احلها باشكال هندسيه، احلها بشفافيات، احلها بخطوط متقاطعه، احلها بامواج في البلاط نفسه يكون لون واحد بس اتجاه البلاط مموج يديني شكل جميل. هنعرفها في الحلقات الجايه دي ان شاء الله ازاي نحل خلفيه الموزايك. المهم، الحلقه ديت هنتكلم فيها عن ازاي ارص البلاط، ازاي ارص بلاط الموزايك. هل انا برص بطريقه عشوائيه؟ هل انا ارص بطريقه منتظمه؟ هل انا ارص ازاي؟ خلونا نبدا. انا قلت اهم حاجتين في رص البلاط الاضاءه، الظل والنور، وتشريح العنصر. انا هبسطها لك على ابسط حاجه. انا لو هتكلم عن عنصر مثلا مربع، شكل مربع، ارص البلاط فيه ازاي؟ لو قلنا الاضاءه من هنا، ارص البلاط فيه ازاي؟ هرص طبعا حسب التشريح ان هو شكله مربع، هيبقى بالشكل ده، البلاط رايح في اتجاه واحد اللي هو اتجاه المربع. تمام. طيب، وحسب الاضاءه، يعني من هنا غامق رايح على فاتح، من هنا غامق رايح على فاتح، حسب درجات الالوان اللي معاك. انت ممكن تطعم بازرق وتبدا تسحب درجاتك، تطعم بلاط بلاط جنب بعض لحد ما توصل لدرجه الفاتح بتاعتك. ده لو مربع. طيب لو اسطوانه، الاسطوانه بيبقى فيها شكل لفه شويه، او شكل بتبقى عباره عن زي كوره طويله شويه، فبيبقى فيه لفه او كيرف هنا، فالبلاط بتاعي بيمشي في اتجاه التشريح بتاع العنصر اللي هو تشريحه كيرفات. تمام. وطبعا اتجاه الاضاءه، لو انا هعتبر ان دي اضاءه بعمل لسعه الاضاءه بتاعتي اهي. تمام. دي افتح حته في الاسطوانه وببدا اسحب على الغامق. وفي هنا حاجه مثلا اللي شاف محاضرات الظل والنور راجعوها، هتلاقي هنا في حاجه اسمها ريفليه او انعكاس الضوء او انعكاس جسم على جسم، فبيبقى خط خفيف هنا وخط خفيف هنا فاتح شويه. تمام. طيب لو مخروط، ده اتجاه رص البلاط بتاعي في المخروط. تمام. برضو المخروط لو انت درست ظل ونور او شفت المحاضره بتاع الظل والنور هتلاقي فيه كيرف، لانه عباره عن دايره من تحت وطالع بمثلث، فهتلاقي عباره عن كيرفات، وفي هنا منطقه فاتحه. فانا اقدر اشتغل هنا، افتح حاجه وابدا اسحب من الفاتح على الغامق او اسحب من الغامق على الفاتح حسب
ما انت بتحب. تمام. الدايره او الكوره برضو في المحاضرات بتاع الظل والنور قلنا ان الكوره بيبقى فيها زي شكل هلال. ادي برضو الكوره كانك بتظلل بالرصاص، يبقى انا كده اشتغلت حسب ايه؟ التشريح وحسب الظل والنور، ودي اهم حاجه عندي. تمام. لازم يكون تشريح العنصر، ما ينفعش اجي في دايره واعمل تقسيمه المربع او اوزع البلاط زي المربع واقول اصلها دايره او اشتغل عليها ظل ونور كانه مربع. غلط. انت كده بتكسر تشريح العنصر، وانك كسرت تشريح العنصر في الموزايك انت اللوحه جماليا ضايعه. اهم حاجه وجماليات الموزايك مش رص طوب. الموزايك فن ومهاره في ان انت تطلع تمشي في اتجاهين مع بعض من اصعب الاتجاهين اللي ممكن تتخيلهم، اللي هو تشريح العنصر واتجاه الاضاءه. انك تعمل ظل ونور صح، وانك تمشي حسب تشريح العنصر، دول من اصعب حاجات ممكن تتعلمهم، مش موضوع رص بلاط وخلاص. تمام. فده كده حاول تحفظ شكل التشريح ده، لان هم الاشكال الهندسيه هي اساس رسوماتنا كلها. حتى في البورتريه لو وضحت لك البورتريه هتلاقيه كله عباره عن اشكال هندسيه، هتبقى ماشيه كلها بالعناصر ديت او بتقسيمه توزيع البلاط بالمنظر ده. شكرا لكم. السلام عليكم.